اهلا وسهلا بيكم في ساندويتش وحاجه ساقعه. النهارده هنعمل ساندويتش اسمه ايج بنديكت. المكونات بتاعتنا دلوقتي تركي مدخن، بابريكا، خل ابيض، عصير ليمون، صفار 3 بيضات، جبنه سايحه، بيضه كامله وشويه زبده. هنبتدي الاول هنعمل الصوص. الصوص بيتعمل في حمام ميه دافي، ما بيتعملش على النار على طول. هنجيب الاول صفار البيض، هنحطه مع عصير ليمون ويتخلط كويس قوي. هنستعمل عيش كايزر. والساندوتش ده بيتعمل بكذا يعني كذا مرحله، فممكن كل قبل ما حاجه تجهز نجهز حاجه تانية عشان خاطر ما ياخدش مننا وقت زياده عن اللزوم. من ناحيتين نحطه على النار، وده بالظبط الشكل اللي احنا عايزينه. بعد كده نبتدي نحط صفار البيض على الميه، وهنزود بقى الزبده السايحه واحده واحده واحنا بنقلب، ما نبطلش تقليب خالص، نفضل نزود زبده لحد ما نوصل للقوام اللي احنا عايزينه. نتأكد بس ان الزبده كلها دابت مع البيض صفار البيض والليمون. تمام كده، هو ده القوام اللي احنا عايزينه. هنجيب قالب، القوالب اللي بنستعملها عموما في المخبوزات. نجيب فويل نلف الفويل على القالب، عايزين نعمله كده زي البونبوني، نرفع دول كده عشان نعرف نمسكه منها. نحط البيضة فيها، ناخدها زي ما هي كده وننزلها في المية السخنة، مش مية بتغلي، مية سخنة. دلوقتي بس هنقلي التركي المدخن بسرعة كده على النار، مش هنقعده كتير. نحط التركي، شريحة واحدة في الزبدة. طبعا الشريحة ما تاخدش وقت خالص، التركي بتاعنا جاهز على طول وهو على طول سخن كده. نحطه على العيش، نزل المية، نحطها على الساندوتش. دلوقتي بس نحط شوية مية سخنين على الهولندي صوص. مش كتير قوي عشان مش عايزينه يمسك نفسه زيادة أو يسيب زيادة عن اللزوم. الساندوتش طبعا لازم يتعمل ويتقدم على طول عشان الصوص بتاعه ما يمسكش نفسه وينفع يتقدم برضه.
زود شويه كمان. الصوص ده طعمه حلو قوي، بيبقى بيدي طعم حلو جدا مع البيض. نغرقه، نحط عليه شويه بابريكا لو مش عايزين برضو مفيش مشكله. ساندويتش خد وقت بس يستاهل، ايج بنديكت بالسموكت تركي، ساندويتش وحاجه ساقعه بالهنا والشفا. اهلا وسهلا بيكم في ساندويتش وحاجه ساقعه. النهارده هنعمل ميلك شيك الفراوله بالبنجر، طعمه حلو جدا بس جربوه. هنبتدي الاول ان احنا نخلط الحاجه بتاعتنا في الخلاط، نحط الفراوله الاول، بنجر، نحط كل واحدة عشان خاطر بصراحة البنجر مفيد جدا للكبد، بيساعد الكبد ان هو يجدد نفسه. لبن، شوية سكر صغيرين، ونخلط. لونه حلو جدا جدا، البنجر مع الفراوله بتدي لون حلو، مدين قوام جميل. كده الميك شيك بتاعنا جاهز، ساندوتش وحاجه ساقعه بالهنا والشفا.